بالبندقية الثائر في عيسى محمد صلى يعود فلا تسقط الغصن خيبر خيبر يا يهود لا تسقط جيش محمد صلى يعود خيبر خيبر يا يهود جيش محمد صلى يعود خيبر خيبر يا يهود جيش محمد صلى يعود الأخضر من يدي لا تسقط الغصن الأخضر من يدي قالها ياسر عرفات والغصن الأخضر سقط بقرار ترامب الغصن الأخضر سقط بهذا القرار الجائر اليوم قضيتنا وحيدة وواحدة نحن مع فلسطين والقدس عاصمة لها ممثلان